ومع ابو سيف وهلا. يعني بتنتقل من هنا؟ يعقوب انت جايب روحك؟ شاري وين؟ موجود. وين؟ شاري وينه؟ لا لا، هذا مو مشاري.
ولدي. لا لا لا، مو ولدي، مو ولدي، مو ولدي، مو ولدي، مو ولدي، مو ولدي، مو ولدي. يبا ليش سويتي كذي؟ عقب نطرت كل هالسنين تهدين الولد وتمشين؟ بصراحة صدمتي وصدمتينا كلنا معه. يبا هذا مو ولدي. شلون عرفتي؟ شوف الصورة، هذا مشاري، هذا ما يشابه اللي تحت. الله يهداك يا ليلى، هذا ياهل باللفة واللي تحت ريال شكبره. أنا ولا يبدت صورتك وانت صغيرة بتقولين هذه مو انتي. لا يبا لا، أنا حلم فيه كل يوم. إيه حلم فيه أشوف شكله، أسمع صوته، أعرف ملامحه. يبا لا تطالعني كذي، أنا مو مينونة. أنا ما قلت عنك مينونة، أنا أقول لهم شاري باكر يطلع فعلا ولدك. شو بيقول؟ أنت تركتي ومشيتي عنه، أنت أمه المفروض تحسين فيه. وأنا ما حسيت فيه. الإحساس مو دليل، أنا أتكلم عنه. أهو إيش بيقول؟ إن أمه أول ما شافته هدته ومشت عنه. يا بنيتي أنت غلطتي، لازم تنزلين تحت الحين وتبررين موقفك وبعدين يصير خير. سامحني ابو سلايدي، ولا ريلي ان كانك نسيت اللي انت سويته، ترى احنا ما نسيناه. يبا الله يطول بعمرك. لا تقول لي يبا، لا تقول لي يبا، توك اكثر من 20 سنه الحين راد تقول لي يبا؟ انا ما عندي ولد غير سلمان، سلمان بس هو اللي رافع راسي بالفريج وعند الاهل، لكن انت مسود وجهي ومسود اهل ويك. سود الله وجهك ولا امين. وانا بس ابيك تعرف شيء واحد. ما ابي اعرف شيء مولية. اسمعني الله يطول بعمرك بس. لا حول ولا قوة. انا صدق كنت انسان متهور. انا حقير وسفله وينطل حتى بويي. يبا والله العظيم انا ما كنت اقصد اني اذبح ولد عمتي راشد. بس اللي صار هذا كله غلط. وانا خفت بعدين ونهشت. نهشت قطيت اللوم كله عليكم بس عشان لا يعذبني ضميري. ويا ريت فهد. ما بعد معي الشيء هذا كلش. تدري ليش يبا؟ ما بعرف شيء، ما بعرف شيء. لأن الرجال اللي أنا كنت عايش عنده وضفني كان رجال طيب. عيونه كلها كانت تذكرني فيك أنت بس. أنت يبا أبي منك تسامحني. يبا أنا أدمان. أدمان وأبيك تسامحني. أعطيك ما سامحني. يا دمي تعرف أن قلبي غضبان عليك ليوم الدين. لا تقول كذي يبا، تكفى. تكفى سامحني الله يرحمك يبا، الله يطول بعمرك. تكفى عشان خاطر المرحومة يبا، الله يخليك الله يطول. ما أبيك تحب لا إيدي ولا ريلي، أنت خلصت؟ قلت لي عندك كله؟ خلاص؟ قوم قوم أشوف، عطني مقفاك. قلت لك أنا قلبي غضبان عليك ليوم الدين. يلا شوف قم. قم أشوف. لا إله إلا الله.
هذا مو اتفقنا. انت وعدتني تجيب لي ولدي وانا وقفيت بوعدي. لا هذا اللي تحت مو ولدي. لا هذا مو ولدي. انت جايب لي واحد من الشارع تقول لي هذا ولدك عشان تضمن ردتك البيت ها؟ لا هذا هو هذا ولدك. بعدين صدقيني لو ما انا فعلا